السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم فيديو جديد، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. اليوم شريت بعض المشتريات البسيطة كنت محتاجاها وغنشاركها معكم، علاش لا. خديت هاد الشال هذا ديال هذاك الشيلان ديال 30 درهم، خديته في هاد اللون هذا، كنت باغا هاد اللون هذا خديته. هنا خديت هاد البروسات هادو، لقيتهم دايرين 5 دراهم خديتهم. هنا مشيت لهاد المحل ديال 5 دراهم، هنا خديت هاد التقيشرات هادو، هم 3 كما كتلاحظوا، في ال gris وفي الاسود وفي الابيض. غادي نشوفوا هنا ثاني شنو خدينا. انا خدينا هاد ديال la crème، حلويات la crème، هاد الجيب الحلواني هذا خديت هذا 260. وخديت هاد الشيكسه هادي، هاد الشيكسه على فكرة زوينة هادي، احسن من ديك الاخرى ديال الطبا. خديت هاد الصنيديقه هادي ديال المش نجمعوا فيها الفلوس. خديت هاد البلاستيك هذا ديال la poubelle اعزكم الله. وخديت هاد المقيبط هذا ديال الشعر، وخديت هذا تاع الودن، تاع الودنين هادو. وغادا نشوفوا هنا شنو خديت عاود. هنايا خديت هاد الشيتات هادو، خداهم غير الدراري بالحق، عجبوهم، مع فيهم هذوك les jouets عجبوهم. ها هما كما كتشوفوا جوجات. وهنايا خديت هاد ال glace هذا، بما ان دابا الحال سخن غادي نديرو شي glace نتبردو بيه. وخديت هاد ال moule هذا كان خاصني حتى هو. ايوا هنا غادي هذاك ال glace غادي نشاركو نديرو في هذاك ال moule هذا ونشاركو معاكم. تسناوني في الفيديو الجاي ان شاء الله حتى نشاركو ونصورو معاكم. كنتمنى هاد المشتريات هادو ينالوا الاعجاب ديالكم، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة، bye bye.